الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وبعد. أخي المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أواسط القرن العشرين، وفي واحدة من قرى سوهاج في صعيد مصر، ولد تناغو سامي قصد الله، الشاب الذي قدر له ألا يعيش على هذه الأرض أكثر من 30 سنة، فيد الغدر ستمتد إليه لترديه، فيغدو بإذن الله شهيدا في سبيل الدين الذي اختاره، نحسبه كذلك والله حسيبه. منذ تفتق ذهن الطفل تناغو، رفض ببديهة فطرته ما يسمعه في الكنيسة من تعاليم أشبهت الألغاز المستعصية لغموضها، ووصل الحال بأصحابها إلى حد تسميتها أسرار الكنيسة. في مقابل ذلك، كان تناغو يرى في دين أصدقائه المسلمين وضوح المعتقد وروعة العبادة، فلم يفتأ رأسه الصغير أن قارن بين طقوس الكنيسة وعبادات المسلمين، وكذا قارن بين ترانيم ما يسمونه القداسات الكنسية وتراتيل آيات القرآن العظيم. في كل يوم كان تناغو يغدو مع أبناء قريته المسلمين منهم والنصارى إلى القرية المجاورة، حيث يدرسون في مدرستها المتوسطة، يطوون طريقهم بتجاذب الحديث حول الدين والعقيدة بحسب ما تقدر عليه أفهامهم الكليلة، وتناغو صامت مكتف بالاستماع إليهم وتسجيل الملاحظات من حوارهم واستخلاص النتائج. تخلص تناغو من بعض أميته الدينية حين التحق بمدارس الأحد الكنسية، لكنه أصيب بالصدمة حين استمع مرة إلى المشرف بالمدرسة وهو يحدثهم عن قصة ضيوف إبراهيم عليه السلام، قصة سمعها تناغو من أصدقائه المسلمين، لكن مشرف المدرسة يرويها عن الكتاب المقدس على وجه غريب على مسمعه، مستنكر في فؤاده، إذ تذكر رواية سفر التكوين الكنسي أن زوار إبراهيم عليه السلام هم الله تبارك وتعالى واثنان من ملائكته، وأنهم أكلوا عند إبراهيم وشربوا واستراحوا. يتساءل تناغو وقد استنكرت فطرته وأبى عقله: هل يعقل هذا؟ هل ينزل الله من عليائه ليأكل عند إبراهيم؟ هل يتجسد الله جل وعز في صورة الإنسان الضعيف؟ ماذا دها مشرف المدرسة؟ بأي كلام يهدي؟ هل يمكن أن يكون هذا في الكتاب المقدس؟ قطع تناغو الشك باليقين، واشترى نسخة من الكتاب المقدس وأكب على قراءتها لتزداد جروحه حرقة وإيلاما، وليشرق بالمزيد من المفاجآت التي لم يتوقعها في كتابه المقدس الذي يزعم أن المسيح ابن الله، ثم يفاجئ قراءه بذكر نسبين أرضيين له يبدأان بيوسف النجار الخطيب المزعوم لمريم العذراء. فغر تناغو فاه وهو يسأل مستنكرا: ما علاقة يوسف النجار بالمسيح حتى يصدر باسمه الإنجيليان متى ولوقا قائمة آباء المسيح؟ أوليس من عجب أن ينسب إنجيل لوقا إلى العذراء البتول أنها قالت لابنها المسيح: هو ذا أبوك وأنا كنا نطلبك معذبين؟ فمتى كان يوسف النجار أبا للمسيح وكيف؟ سيرة المسيح عليه السلام في الإنجيل زادت تأوهات تناغو وعذاباته، ففي حين تقول الكنيسة إنه ابن الله، فإن الإنجيل يحكي أن المسيح هرب إلى مصر خوفا من الملك هيرودس، وأن الشيطان كان يتعرض للمسيح بالإيذاء ومحاولات الإغواء. فلو كان المسيح إلها كما يزعمون لما هرب من هيرودس، ولما تجرأ الشيطان على غوايته. وفي مقابل هذا، لاحظ تناغو أن الإنجيل يتحدث عن المسيح كبشر رسول من عند الله فحسب، فيوحنا ينقل في إنجيله عن المسيح عليه السلام أنه قال لليهود:
تريدون قتلي وأنا إنسان قد كلمكم بالحق الذي سمعه من الله. تريدون قتلي وأنا إنسان قد كلمكم بالحق الذي سمعه من الله. وأنه عليه السلام ناداهم في موطن آخر قائلا: من نفسي لم آتي، بل الذي أرسلني هو حق، الذي أنتم لستم تعرفونه، أنا أعرفه لأني منه، هو أرسلني. فالمسيح بحسب الأناجيل المقدسة عندهم إنسان رسول لم يدع الألوهية قط. وخلال دراسته للأديان سجل الغلام الباحث عن الحقيقة عددا من الملاحظات على دينه مقارنا إياها بالإسلام، منها ما لمسه من فروق بين صلاة المسلمين في المساجد جماعة والصلاة الكنسية التي يكتفي فيها النصراني بالاستماع إلى التراتيل الدينية المتلوة باللغة القبطية التي لا يفهم منها تناغو أكثر مما يفهمه من كلمات اللغة الهيروغليفية. ليس في الإسلام رجال دين، تلك مزية أخرى جعل تناغو يفضل الإسلام على النصرانية، حيث اشمأزت نفسه من فكرة الوسيط بين الله وعباده، وتساءل: هل يضع الله هؤلاء القسس الخاطئين وكلاء له يغفرون ذنوب العباد ويرفعون إلى الله صلواتهم؟ وتساءل تناغو: أين هؤلاء القسس من أخلاق المسيح وتواضعه؟ فقد نفرت نفسه واكفهر قلبه من مشاهد ركوع شعب الكنيسة للرهبان والقسس الذين لا ينادون إلا بأعظم الألقاب وأفخمها، نحو قداسة البابا، نيافة الحبر وغيرها، بينما كان النداء المحبب والشائع للمسيح عليه السلام عند تلاميذه: يا معلم، وذلك وفق العديد من النصوص الإنجيلية. في عام 1968 ميلادي قرر الشاب تناغو سامي قصد الله الدخول في الإسلام سرا، واختار لنفسه اسم أحمد سامي عبد الله. ولما يتجاوز حينذاك من العمر 14، وقد اجتذبه إلى الإسلام ما رآه من دقة متناهية في أداء الشرائع زمانا ومكانا وكيفية، فلكل عبادة زمانها المخصوص وكيفيتها المخصوصة ولربما مكانها. وهذه الدقة في الشرائع التفصيلية تغطي مجالات الحياة الإنسانية، بينما تفتقد ذلك النصرانية التي لا تنضبط صلواتها ولا صيامها، علاوة على فقد شرائعها لمبدأ الإلزام الديني، فهي شرائع اختيارية. هذا كله دفعه للتساؤل: إن كان محمد صلى الله عليه وسلم، إن كان محمد كاذبا كما يزعمون، فمن أين أتى وهو رجل أمي بهذه الأحكام التفصيلية المتناهية الدقة والتي يفتقر إليها أولئك المكذبون؟ إنما اجتذب أحمد سامي إلى الإسلام جليل معناه وعظمة مبناه. يقول: جذبني أيضا إلى الإسلام إقراره بوحدانية الخالق تبارك وتعالى، وتنزيهه عن المشابهة لما عداه، مع الثناء الكامل عليه. عقيدة التوحيد الخالص هذه تمتاز بالوضوح واليسر والبعد عن التعقيد والغموض والاجتهاد في إثباتها. الإسلام لله رب العالمين معناه الانقياد والطاعة والتسليم لله وحده، هو إسلام العقل والقلب والروح والوجدان والحس والمشاعر والأموال والأعمال كلها لله الواحد القهار. الدخول في الإسلام كان نقطة انطلاقة جديدة في حياة الشاب أحمد سامي، فقد أكب على قراءة القرآن خلال دراسته في المرحلتين الثانوية والجامعية، وتوقف مليا عند الآيات التي تتحدث عن المسيح عليه السلام وتذكر إنسانيته وعبوديته لله عز وجل. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. كما درس أحمد سامي المذاهب المسيحية المختلفة وتأمل ردودها على بعضها، ولفت نظره أنك إذا سألت هؤلاء أو هؤلاء أين الأدلة لا ينطق أحدهم ببنت شفة كالمألوف منهم، واستغرب أن المحتجين يستدلون لمعتقداتهم وأقوالهم بأقوال الرهبان والآباء لا بالنصوص المنسوبة إلى الله أو المسيح، والأصل في كلام هؤلاء القسس أن يستدل له لا أن يستدل به. بذل أحمد سامي جهده في الإسرار بإسلامه فرقا من أذى أهله، وحرص على المحافظة على الصلاة والصيام بعيدا عن أعين إخوانه، بل كان يرافقهم إلى الكنيسة ليبدد شكوكهم فيزداد كل يوم يقينا بحسن اختياره هجر النصرانية التي تمتلئ كنائسها بالصور والأيقونات والتماثيل التي تتزاحم الركب ركوعا لها وسجودا، تطلب بركات التماثيل وتخشى لعناتها، فكان يهمهم في قلبه ويلكم أفي هذه التماثيل الحجرية أو الصور الورقية ما يضر أو ينفع؟ قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. وكلما مرت الأيام زاد يقين وتمسك أحمد سامي بدينه الحنيف. يقول كان القرآن من عوامل تثبيتي على يقين الإيمان لأنه ينفرد بتنظيم حياة الإنسان بشكل لا مثيل له في كل الكتب وسائر الأديان. حصل أحمد على البكالوريوس في التجارة، وأكمل دراسة الشريعة في كلية القانون والحقوق، وحصل على الليسانس، ثم جهر بإسلامه وهو يعلم أن ذلك قد يكلفه حياته، فكتب في كتابه يقول ليتني أفوز بأشد ما ينالونه مني، إن أشد ما ينالونه مني هو قتلي وما هو بقتل، ولكنه شهادة في سبيل الله لا يفوز بها إلا المجاهدون الصابرون. إنني كما أؤمن بالله فإنه لا توجد قوة على وجه الأرض تستطيع إنقاص عمري المكتوب لحظة واحدة. أعلن أحمد إسلامه عام 1984 في الأزهر الشريف، وأشهره أمام أهله وذويه في شهر فبراير من عام 1986، وحاول الهرب منهم خارج مصر، فكانت يد الغدر أسرع إليه إذ قتله أخوه غيلة بالرصاص بعد 8 أشهر وهو متوجه إلى عمله في سوهاج. نسأل الله عز وجل أن يتقبله وأن يحشره في الشهداء الذين قضوا في سبيل دينهم مع ياسر وسمية رضي الله عنهم وعن سواهم من شهداء المؤمنين، وإلى لقاء يتجدد بإذن الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.